عليكم بخير، اموركم هانيه. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال. كيف ما شفتوا في المينياتور وحتى في العنوان، بالنسبه للفيديو ديالنا ديال اليوم غادي يكون اول ديال الجوطيه. ما غاديش يكون شيئين، ما غاديش يكونوا لي سكين كير، ما غاديش يكونوا الروتينات، ما غاديش يكون هادشي هذا كامل. لحقاش لاحظت انني بقيت كندير لكم غير لي فلوغ، غير المشتريات ديال شيئين وداكشي ولي سيت الاخرين، وقلت بوركوا با انني ندير لكم هكا لي فيديو ديال الجوطيه. لحقاش بشحال هذه ما درناها. دابا البنات غادي نبداو لكم باول حوايج اللي كنت شريتهم من الجوطيه اللي كيحمقوا. دابا تقريبا شي شهر ولا شهرين باش شريت هذا الشيء هذا، وكاين اللي شريته يلاه هاد السيمانه ملي داك الشيء اختي كيحمق. البنات اللي يسولوني على الحوايج ملي شريتهم، ان شاء الله غادي ندير لكم فلوغ وغادي نديكم حتى لعند مول الحوايج، وغادي تشوفوا المحل وغادي تشوفوا الحوايج اللي عنده ان شاء الله بحول الله. لحقاش شحال هذيك كنت درت لكم فيديو ديال ملي مشيت عند مول الجوطيه، وكاينين البنات اللي مشاو ما لقاوش داكشي ولا لقاو شي حاجه ما عجباتهمش. الجوطيه البنات راه كتبغي انك ديما تمشي وديما تقلبي، لحقاش راه ماشي تمشي مره واحده راه غادي تلقاي شي حاجه اللي بياسه واعره، لحقاش ماشي بوتيك اولا ماغازان غادي تلقاي فيه داكشي اللي خارج دابا، ولكن خصك ديما تقلبي واش مشي نهار العزله ولا نهار اللي كيكون كيحل فيه الكليه. انا ما عرفتش كيفاش غادي ندير لحالتي، وغادي نوريكم دوك الجواكط البنات لحقاش راهم كيحمقوا. غادي نوريهم لكم او ميم طون غادي نقيسهم قدامكم باش تشوفوا كيفاش كيجيو في اللبسه. يلا ليتس جو. كاينه اول حاجه عندنا هي هاد الجاكيطه هذه، هاد الجاكيطه الباج اللي كتجي بحال هكا طويله، السلسله في الجيوبه من اللور سامبل، كتجي هكا تقريبا بحال بوفون اوفر سايز. لاطاي اللي فيها البنات راه باقي شهر 44، انا كنلبس غير 40 بحال هكا، كنلبس الام. وهذه راها 42 وواسعه البنات كتحمق. المهم انا خديتها اصلا هكاك اوفر سايز، اللي ديالات ديالها كنطويهم ليها. هذه البنات الثمن باش كنت خديتها واقيلا بشي 100 درهم بحال هكايا، حقاش داك الموجوطيه اللي خديت من عنده شويه مفرعن. كما كنقولوا كيغلي، الاثمنه ديالو طالعه بزاف، ولكن كيجيب داكشي البنات الكاليتي ما نهضر لكمش عليها، وحتى لا مارك. بصراحه البنات انا ما كنركزش على لا مارك بزاف، ولكن الا كانت عجباني ديك البياسه وحسيت بها انها هي اللي خارجه دابا، ما كتهمنيش لا مارك ديالها واخا تكون مدرحه كيف ما كنقولوا. عجباتني غير شتا قلت غادي نديها، ما يمكنش انني نخليها، خصوصا اللون ديالها راه هو البيج، الصديفات ديالها بويض. اللون هو اللي خارج هاد لا سيزون هادي وهاد العام هذا، كان خارج في 2021 و 2022. هادو هما الالوان اللي بغات، خصوصا في هاد لا سيزون كتبغي هاد الالوان بزاف، البيج المارون. شنو اخر واخا راهم ولاو الوان واحد اخرين بلا ما نحرق لكم المراحل، ونوريهم لكم حتى هما راني شريتهم في شي جواكت. ثاني ارتيكل شريته من الجوطيه هي هاد الجيلي هذا، واللي راني ديجا درت لكم به لي بوست في انستغرام. المهم كيجي بحال هكا في البيصه، الجيوبه ديالو راهم مسدودين لحقاش هو اصلا مازال جديد، خصهم غير يتفتقوا من هنايا. لاطاي ديالو هي ال بصراحه زويون، فيه هاد لي ديتاي هادو من اللور هما هادو. بصراحه كيجي واعر سخيخن من الداخل، يجي واعر مع القبيات مع لي او مع لي بازيك مع اي حاجه يجيك، خصوصا مع القبيات كيجي كيحمق. هذا الثمن ديالو البنات باش خديته ب 80 درهم. الثمن ديالو يقدر يبان لكم طالع، ولكن راه واعر سخون البنات كيحمق، سخون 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 بزاف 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 بزاف. انا بعدا عجبني كيجي بالسلسله، انا ما كنسدلوش السلسله، كنخليه هكاك محلول باش تبان ديك الارتيكل اللي انا لابسه من الداخل، سواء كان قبيه ولا او ولا شنو ما كان، المهم باش يبان زوين حتى هو في البيصه. وكيجي واعر، ولا كولور ديالو هي اللي خارجه طوندونس هذا العام هذا، خارجه هذه وخارج الغوز وخارج حتى الزرق وشنو اخر. المهم دوك الالوان اللي كيكونوا صيفيين هما اللي ولاو دابا كيتلبسوا في البرد، خرجوا في لي مونطو، خرجوا في السراول، خرجوا في لي بوطات، خرجوا في كاع لي زارتيكل، ولا خصوصا في هادو كيكونوا باينين بحال دابا الجواكط الجيليات ترى باش كيجيو زوينين. البيريات حتى هما لا شال كيجيو كيحمقوا في دوك الالوان. يعني الا لقيتي هذا اللون هذا في شي حاجه في الجوطيه بحال دابا او سروال صوفيطمه طربوش جاكيطه، غير خذيه ما غاديش تندمي. خصك تكوني كتزعمي على دوك الالوان وتعرفي مع من تناسقيه. عرفتي علاش كنهضر بالزربه. ايوا ثالث ارتيكل اللي عندنا هو هاد الجاكيطه هادي، يلاه شريتها هاد السيمانه هادي. اون فيت شريتها ليا ماما، الله يخليها ليا والله يخليكم مواتكم والله يرحم جميع الاموات يا ربي في هذا النهار. المهم هذه هي الجاكيطه، اللون ديالها هو الزرق. كيبان لكم مزيان، ها هويا هي ديال الدان، صراحه زوينه من الداخل مبطنه، كتجي بالحزام اللي هو هذا. المهم كتجي واعره، حتى هي الستيل ديالها خطير بزاف، بحال هكا من اللور وبحال هكا من القدام. لاطاي ديالها واكله هي ال ولا الام. المهم انا جاتني حدو قدو كيف ما كنقولوا، ما جاتنيش اوفر سايز بزاف، ولكن نقدر نلبس تحت منها قبيه ولا كبوط، المهم شي حاجه من هذا القبيل. المهم كتجي فنه
الثمن ديالها البنات باش خديت هذه خديتها ب 150 درهم، ولكن تستاهل الثمن. انا راني ديتها المصبانه وحددتها وقديتها وساليت، عاد جبتنا نوريها لكم في لا فيديو. المهم الحوايج الاخرين راهم مصبنين حتى هما، لحقاش دابا تقريبا كي قلت لكم هاد الحوايج راهم مشريين بشحال هذيك، شي وحدين شهرين شي وحدين سيمانه، بحال هادي يلاه سيمانه، وكتجي كتحمق في البيصه وتستاهل داك الثمن اللي هو 150 درهم. وان شاء الله البنات راه غادي ندير لكم فلوغ نديكم عند منجوطيه، كونوا هانيين. ورابع ارتيكل عندنا هو هاد الجاكيطه هادي اللي البنات هذه كنحمق عليها، كيعجبني نلبسها بزاف، خصوصا دوك المهمات اللي كيكونوا عندي بحال دابا خصني نمشي نقضيهم دغيا دغيا، كيعجبني نلبسها وكتجيني زوينه، كتجيني مريحه واوفر سايز بزاف بزاف بزاف. هذا اللون هذا هو اللي خارج دابا كيف ما راكم عارفين. هذا البنات كنت لقيتها غير طازه عند واحد المراه، يلاه حلات في واحد البلاصه قريبه ليا انا، نيت ما فيك بحال كتقول السويقه، هي حلات واحد المحل في دارها وانا غير دايزه وهي تبان ليا. البنات ما ترددتش انني ناخذها، لا طاي ديالها هي 42. المهم لا مارك ديالها هي هذه ماد ان ايطالي، المهم واعره، كتجي فنه، هي مونطو فيست صديفات، هادو هما الجيوبه ديالها وفيها هاد لي ديتاي هادو من اللور، واعره. الثمن ديالها البنات باش خديتها ب 80 درهم وكتحمق. سيداتي سادتي اقدم لكم تنانانانو المونطو الخطير. هذا المونطو البنات خديته حتى هو مع هذاك الجاكيطه الباج الاولانيه اللي وريتكم، كيجي بحال هكا في اللبسه، خطير البنات. شوفوا اليدات ديالو على حزام فيهم وطويل، ها هو لاطاي ديالو هي الام. كود كور ديال هاد لا فيديو ماشي ديال هاد لا كوموند ونيت راها كوموند، هادي كوموند منجوطيه، كوموند داكشي ماشي اون لين، داكشي لايف اون ديريكت. الصراحه البنات كيحمق فيه هنايا هاد الجيوبه، وفيه هنايا عاوتاني كيجيب الصديفات، غير الصدايف ديالو خصهم ماما تحلهم وتعاود تردهم له، حقاش انا فضلت انني نخلي له صدايف كحل ما نبدلوش الصدايف، كيجي زوين كيجي كيحمق في اللبسه. الثمن ديال هذا خديته ب 150 درهم، حتى هو مجوطيه، واعر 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 واعر. شوفوا من الداخل كيفاش داير، فيه دوبلور، شوفوا من هنا كي مغلف كي مبطن كي مونطو. هذا مونطو، هذا حسن من دوك الجدادين، جديد مونطو كتاخديه الدوبلور ديالو ما فيه ما يتشاف، كيكون حالته. شوفوا هذا، شفتوا المونطويات الجوطيه كيفاش دايرين. عندنا هاد الجيلي الكحل، فوالا البنات، هاد الجيل حتى هو ديال الدراري، هذا راه شريته مع داك الجيل الخضر، كيجي كيحمق في اللبسه حتى هويا في الكحل، واعر. شوفوا الجيوبه اللي فيه من هنايا، داكشي فاشن، داكشي كيف ما كتشوفوا، وبحال هكا من القدام حتى هو فيه الجياب من هنا ومن هنا، وكيطلع حتى هو بالسنيسله، كيجي واعر في البيصه. غير مازال ما درت لكمش به نيو بوست. الثمن ديالو هذا داير ب 80 درهم حتى هويا، ولكن راه جديد خطير من الداخل كما كتشوفوا، مبطن واعر، داكشي اختي فن. واخا راهم لي جيلي طالعين في الاثمنه، في اي سيت كتحطي فيه يدك كيشحطوك كيقولك 300 درهم 400 درهم 500 درهم، ولكن كاين شي وحدين اللي كيستاهلوا. كاينين خصك تقلبي، خصوصا في الجوطيه كاينين بزاف حوايج الدراري. عندنا هاد الجاكيطه الرائعه، التشكيله ديالها خطيره، داكشي ديال القفاطن. هاد الجاكيطه البنات حتى هي لا خديتها هاد السيمانه. المهم هي هذه طويله بزاف، طويله حتى الارض وعق الله، طويله بزاف. ها هي كتجي خطيره، حقاش هادو هما اللي خارجين دابا يا خصنا غير ليها شي بيسه تكون بومبا. هذه البنات غادي تجي، مهم ما لحقتش لكم مراحل، خلينا حتى نتصور بها في انستغرام ونبوستها لكم عيش غادي تجي. المهم راه اللون ديالها ماشي كحل، بلو مارين، ما كرهتش كون كانت كلها كحله. المهم لاطاي ديالها بعدا هي ال، ولكن راه دايره بحال الكحل، ها نتوما راه تقريبا كتبان في الكحل، يعني يمكن لي يلبس معاها الالوان وداكشي ارنبات وداكشي. هذا البنات خديتها ب 2600، كتجي زوينه ماي بيبي جيرل. شو كي جديتها، واعره فيها الجياب ومبطنه من الداخل بزاف فنه.
سو جايز كان هذا هو الفيديو ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا دوزتوا معايا وبقيتها زوينه، يكون عجبكم الحال اوف كورس معايا، نكون بريزونطيت لكم داكشي مزيان بحال كندير لكم لا بوبليسيتي الجوطيه. ان شاء الله البنات كنتمنى انكم نتوما تمشيو للجوطيه اللي كتكون قريبه لداركم وتقلبي، راك يا اختي غادي تلقاي، حيت ما يمكنش شي جوطيه تكون حداك وما يكونش فيها داكشي واعر. خصوصا اختي تشاطري، هذه هي الحاجه الوحيده اللي كنركز عليها انا بزاف ديما. تشاطروا ولا في الجوطيه لا في جديد لا فين ما مشيتو خصك تشاطري، بقاش لما تشاطرتيش غادي ياكلك الحوت غادي يهزك الماء. سو هادشي دابا اللي كاين. ما تنساوش انكم تجيو عندي الانستغرام بيان سور حتى تيك توك، راه كندير لكم تما لي فيديو، وفي انستغرام ديما كنكون معكم تما، ديما كنعطيكم لي زاوتفيت ديالي، تنسيقات الملابس اللي كنشريهم من الجوطيه ولا لي من لي سيت الاخرين. وهادشي اللي كاين. بيزوات، نتلاقاو في لا فيديو الجاي. باي.